زاد ملاعبنا المغاربية عندها بادجو آخر اسمه الحاج عيسى، جنسيته جزائرية ومهنته صحة. سجله حاج عيسى بطريقة رائعة جدا. الحاج عيسى في فواصل مهارية بياخذونا في أوروبا. يا الله، مدرسة المشاغبين يا عيسى، مدرسة المشاغبين يا عيسى. شوف المدرجات، شوف الهدير من عن طريق الحاج عيسى. سجل عن طريق لندن الحاج عيسى. لندن الحاج عيسى يعلن عن تقدم النسور في هجوم كامل. نظر الحاج عيسى حثوا عليه برشا معلقين وتكلموا عليه برشا فنيين. لاعب كبير قاد وفاق ستيف لبرشا تتويجات. في شهر أكتوبر الجماهير الصيفية والجزائرية تعيش الصدمة، والخبر هو تعرض الحاج عيسى لمشكل في القلب باش يمنعه من مواصلة لعب كرة القدم. وسائل الإعلام ناولت الخبر هذا وكثرت التأويلات في ظل رفض الحاج عيسى تصريحات اللي سافر لمدينة زوريخ السويسرية من أجل الفحوصات. في المدة هذه كثرت الإشاعات حول مرض بادجو العرب، لكن بعد العديد من الكشوفات رئيس اللجنة الطبية للاتحادية الجزائرية ياسين الزرقيني يعلن في ندوة صحفية إمكانية مواصلة الحاج عيسى في اللعب، لكن مع الخضوع كل 6 أشهر لبعض الكشوفات. Nous avons été jusqu'à voir d'éminents spécialistes à l'étranger et qui ont fini, après des tests médicaux assez sophistiqués, je le concède, fini par nous donner l'autorisation de faire poursuivre sa carrière à notre joueur, à qui nous souhaitons une poursuite de carrière aussi flamboyante que son jeu sur le terrain et beaucoup d'avenir avec notre équipe nationale. نقطة إيجابية كبيرة لوفاق ستيف ولكرة القدم الجزائرية، وخاصة لكاس بناف نسمة مكاب اللي نتمناو انه يشارك فيها، وبهكا يمتع 90 مليون متفرج من بنغازي للدار البيضاء فنيته العالية واخلاقه المثالية.